السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ كنتمنى وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. جبت لكم واحد الشقات صغارين وبثمن مناسب. الشقه الاولى هذه سفليه فيها 50 متر، سفليه فيها 50 متر، الثمن ديالها 16 مليون ونص. كذلك عندنا شقه واحده اخرى فيها 40 متر، الثمن ديالها حتى هي 16 ونص وفيهم سطح. وكاينه واحده اخرى فيها 30 متر اولا 34 متر، عفوا فيها 34 متر، الثمن ديالها 13 مليون. الثمن ديالها 13 مليون. وهاد الاسمنه اللي كنقول لكم اثمنه قابله للتفاوض. كيف كتشوفوا هذه السفليه هي اللي كنصور لكم، راه مازال ما مسيقاش. داكشي اللي كتشوفوا في الارض غير خصو غير يتسيق مع الشتا وهادشي ديال هذا الغمال، خص هادشي غير يتسيق. هانتوما كتشوفوا السفليه هي هذه فيها 50 متر، الثمن ديالها 16 مليون ونص. بالنسبه للثمن كيف قلت لكم هو هذا المتراج 50 متر، هذه اللي كنصور لكم فيها سفليه وفيها سطح ومصلوحه كيف كتشوفوا مفينيه، يعني مصلوحه مزيان، يعني تدخلوا فيها الماء فيها الضوء فيها كل شيء. 16 مليون ونص، فيها 50 متر. بالنسبه للمكان ديالها فين كتواجد، مدينه الدار البيضاء، القرب من الهراويين، بعيد عن الهراويين شويه ولكن قريبه من الهراويين. باش تاخذوا معلومات اكثر على العنوان فين كاينه بالضبط وتقدروا تمشيو وتشوفوا، غتواصلوا مع صاحب هاد الشقه. الرقم ديالو اللي هو اسفل الفيديو 06 67 18 99 37. هذا هو رقم صاحب الشقه باش تقدروا تزيدوا تفاوضوا معاه على الثمن وتمشيو تشوفوا الموقع فين جا بالضبط. هانتوما راه داير لها باب ديال الحديد، هذه هي الدويره ديالنا. هانتوما هادو هما الدروج اللي كيهبطوا للدار السفليه. هذه البروميير، هذه هي اللي قلت لكم فيها 40 متر، كتباع حتى هي ب 16 مليون ونص، قابل للتفاوض. وكاينه وحده فيها 34 متر طالب فيها 13 مليون، حتى هي قابله للتفاوض. يعني اثمنه في المتناول ديال الناس اللي زعما الانسان اللي باغي يتفك من الكرا وباغي يستقر. ولد هاد المنطقه هذه، يعني احنا كنجيبوا لكل فئه اولا كل فئه، يعني كنجيبوا ليها السكن اللي في المستوى ديالها. كيف قلت لكم الاثمان كتبدا من 13 مليون والمساحات 14 متر تقريبا، 34 متر عفوا. فيها صالون وبيت النعاس والدوش والكوزينه. الدوش فيه الماء بارد والماء سخون في الحمام، والكوزينه مصوبه بالجبس لي سبوت، والكيرلوند صباغات الخيال في الصالون، والصباغه ديال الماء في باقي البيبان ممتازين، ونشار في السطح. والوراق طريقه البيع عن طريق الكونطا، والماء والضوء مشروك، واللي بغى يدخل المكانه ديالو البرونشمون دايزه لكل بارطمان. هادشي اللي كاين هو هذا انا قلتو ليكم. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال اعجابكم. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يكون نال اعجابكم. تبعوا معايا الفيديو. بالنسبه للنشر في السطح غادي نوريكم حتى السطح ان شاء الله غادي تشوفوه معايا. وإلا عجبكم هذا الفيديو وبغيتوا تواصلوا مع صاحب الشقه، رقم الهاتف ديالو هو اسفل الفيديو 06 67 18 99 37.
اللي اول مره غيدخل لهاد القناه ديالنا ما ينساش يدير اول خطوه اللي هو يشترك باش دائما يتوصل بالجديد. دائما عندنا الجديد باش يتوصل بالجديد وهو كيتفرج يوضع لايك فضلا وليس امرا. وضعوا بصمه. ولا عندكم اي تساؤل مرحبا بكم في الكومونتير، انا كنجاوب على جميع التساؤلات ديالكم. ومرحبا بكم في هذه القناه اللي هي ديالكم بطبيعه الحال. كنتمنى تشجعوها باش نقدر نواصل معكم هذا العمل اللي كنقوم به. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. هانتوما كيف كتشوفوا هذا هو المرحاض اعزكم الله. هذه دابا اللي كنصور لكم هذه في 13 مليون، فيها 34 متر والثمن قابل للتفاوض. 13 مليون والثمن قابل للتفاوض. نذكركم بالموقع ديالها بالقرب من الهراويين، مدينة الدار البيضاء، بالقرب من الهراويين مدينة الدار البيضاء، وكذلك بالقرب من حي لاله مريم. هانتوما كتشوفوا قريبة حتى سوق الجملة ديال السمك كتواجد قريبة ليه، يعني حداها جميع وسائل النقل، حداها وسائل النقل قريبة من كل شيء. انتوما لي سبوت، يعني كنوريكم الاضاءه ديال لي سبوت. هانتوما كيف كتشوفوا معنا هذا النوع ديال السكن ديال الناس اللي يعني في المستوى ديالهم بسيط. يعني احنا كنحاولوا ما امكن نجيبوا السكن لجميع المستويات، نجيبوا لهم السكن. هذا السكن ديال الناس اللي المستوى المعيشي ديالهم بسيط، كيبدا من 13 مليون وقابل والثمن قابل للتفاوض. انتم كيف كتشوفوا هذه راه 30 مليون، هذه 34 متر اللي كنصور لكم دابا. فيها مطبخ وصالون وحمام وبيت نعاس. هذه الثمن ديالها كيبدا من 13 مليون قابل للتفاوض، ومفينيه كيف كتشوفوا، والبيع فيها عن طريق الكونطرا كيف قلت لكم. والموضوع بامكانكم ديروا المكانه ديالكم بوحدكم، ونشير في السطح راه نشرك مع الجيران. يعني كاين الخير اللي بغى يمشي ويشوف يتصل على هذا الرقم اللي اسفل الفيديو. كنتمنى نكون جبت لكم شي حاجه اللي في المتناول ديال الناس البساط واللي قهرهم الكرا وبغى يخرجوا بالكرا. كنتمنى نكون جبت لكم شي حاجه اللي في المستوى ديالكم. واللي اول مره غيدخل يتفرج في هاد لاشين ما ينساش يتابونا باش يزيد يتوصل بالجديد. مازال ان شاء الله غادي نجيب لكم شقق ابتداء من 12 مليون، مازال ان شاء الله الجديد. تابوناو معنا باش توصلوا بالجديد ديالنا، وما تنساوش توضعوا لايك. ومرحبا بكم في هذه القناه بطبيعه الحال اللي هي ديالكم. هانتوما كنتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم، واي تساؤل مرحبا خليوه لي في كومونتير ولا على الرقم اللي اسفل شاشه الفيديو. كيف قلت لكم هذا السكن ديال الناس اللي بساط وبغاو يخرجوا من الكرا، يعني راه في المتناول ديالهم. هانتوما ها السطح الناس اللي يبغيو يقتنعوا بغاو يشريو في هاد السكينه هذه، هذا هو السطح ديالكم. والسطح كيكون مشروك في النشير مع الجيران بطبيعه الحال. هانتوما هذا هو السطح، وهذا